مشترياتي من ال cosmétique مع اسعار كل حاجه. المنتجات هذه فيهم اللي جربتهم، فيهم اللي مازال ما جربتهمش. راح نعطيكم رايي فيهم مع اسعار كل حاجه مع كلش. اول حاجه كنت شريتها هو هذا المقشر تاع الوجه من عند Dermactive. جربته ثلاث خطرات ولا اربعه، صراحه عجبني، يقشر مليح، التقشير تاعو ناعم ماهوش هذاك الخشين، ويرطب البشرة يخليها مرطبة، يعني عجبني بزاف. هذا كنت شريته ب45,000. اللي بعده شريت هذا لوشن مرطب للجسم تاع تارا. هذا البنات يا كي نقولك ريحته تهبل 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 تهبل، ما تصوريش شحال. هذا العرايس ديري capture عليه درك، بعد اذا كنت عروسه ديري عليه capture، ريحته تهبل، ريحته مسك بصح يهبل يهبل ويشد في ال corps. هذا هاي البنات كنت شريته ب18,000. والله اول مره قابلني واول مره نجربه، اكتشاف رائع رائع. اللي بعده كنت شريت هذا gel douche تاع ابو سعد، شريته ب25,000. شوفوا انا ريحته عجبتني في القرعه، راني نقول لك كي تشمي في القرعه ريحته مليحه، بصح كي تدوشي بيه يعطيك ريحه واحده اخرى خلاص لا علاقه بالقرعه. donc ما نقدرش نقول لك مليح، ما نقدرش نقول لك مش مليح، على حساب انا شوي شوي. بصح الحاجه اللي لاحظتها فيه انه يخلي لك la peau تاعك ناعمه، يرطب البشره، يرطب جلده، يعني عجبني في هذا الشيء. بصح ريحته شويه شويه ما عجبتنيش، كي تغسلي بيه تتبدل الريحه تاعو مش كيما في القرعه. شريت تاني فلامينغو ثلاثة كيما هكا يتباعو ب15,000 باش نحي بيه الشعر تاع وجهي. اذا حابه ندير لك فيديو نوريك طريقه كيفاش تنحي الشعر تاع وجهك بلا ما ينوض لك الحب، ولا بلا ما تجرحي روحك، بلا ما ينوض لك شعر خشين، بلا ما يصرالك تهيج في البشره، وكتبي لي في التعليقات. شريت تاني lingette باينه شريتها ب10,000. شريت تاني هذا الزيت تاع الشعر تاع فيفاكوس. هذا يا البنات يطول الشعر، يطول الشعر، ينعم، يرطب ويطول الشعر، يطولو وينوض لك شعر جديد. هذا ماشي اول مره نجربه، عندي شحال من مره جربته. حسبي معايا شحال من قرعه راهي عندي. هذه اول قرعه شريتها، هذه الزوجه اللي راهي عندي، هذه الثالثه اللي راهي عندي، وهذه الرابعه اللي راهي عندي، وهذه الخامسه اللي راهي عندي. واش تفهمي من هذا المنظر؟ تفهمي باللي راه تاع الصح efficace وتاع الصح راني مدمنه عليه. لقيتو يتباع ب25 ولقيتو يتباع ب45، donc انتي وشحال يبيعوا فيه عندك. اللي بعدو شريت هذا سيروم تاع الشعر تاع اميره العرب. هذا ثاني ريحته تهبل يا البنات، يخلي ريحه تقتل في الشعر تقتل، وحسيته تاني ما يزيدش الشعر، ما يخليليش شعري مزيت، ويخلي لي واحد الريحه تهبل تهبل. العرايس العرايس ديروا capture. شريته ب64,000 بصح يستاهل يستاهل، حتى ال packaging تاعو يهبل، تحطيه فوق ال coiffeuse تاعك واحد الحطه واحد الحطه. شريت تاني هادو باينين وش هما وباين الاستعمال تاعهم وش هما. شريتهم ب14,000. شريت تاني صابونية ولا porte-savon شريتها ب11,000. شريت تاني كاسة، شريت زوج، الوحدة يبيعو فيها ب18,500. شريت تاني هاد المخمارية تاع فيرماميل. شوفوا جميع وحده شفتها في التيك توك هزتها ولا تصور فيها، كل يشكروا فيها، ريحتها تهبل وترطيب وما نعرف واش. نعطيكم الفايدة، انا ريحتها مش مليحة، ريحتها ما عندها حتى علاقة بالأنوثة ولا بالأنثى، ولا ريحتها مش مليحة خلاص خلاص، ما تقدريش تتحمليها، ثقيلة وتغم تغم تغم، وما هيش رخيصة البنات، والله ما هي رخيصة باش تروحي تشريها وتصرفي فيها دراهمك. شوفوا مخمارية فيرماميل دير 110,000، دوكا أنا نشري حاجة ب110,000 نتوقع إنها جودة ما كانش، بصح صراحة ما عجبتنيش. رأيي الشخصي ريحتها ما عندها حتى علاقة بالأنوثة، ريحتها تخنق، ريحتها ما تقدريش تشميها وتحمليها نهائيا. صح ال packaging cute وكلش، بصح الجودة في الريحة وفي الاخر ما كانش. شريت تاني هذه تاع baby powder، شريتها وقيلا 82,000، ريحتها تاني هذه شوية ما عجبتنيش بزاف. كانت عندي هذه الزرقاء صح ريحتها عجبتني، ريحتها جاية كي les bébés وكلش، بصح هذه شوية ريحتها parfumée ثقيلة ثاني شوية، بصح لاباس خير من هذيك تاع فيرماميل بكل صراحة. هذه ما ننصحكمش يعني انكم تشروها في اللون هذا الازرق، صح ننصحكم به، اللون هذا ما عجبنيش، مازال اللون الوردي حابة ثاني نجربه. فيرماميل هذيك. Évitez évitez عليك مدام، غير شوفيها دوري ضربي الدور. اللي بعدو شريت هذا غليسرين لتفتيح البشره. شوفوا، خطوني من جملة تفتيح البشرة وما تفتيح البشره، ركزوا لي في الترطيب تاعو. ترطيبه عميق عميق، jamais حطيت حاجة على البشرة تاعي وشفت الترطيب تاعها كيما هذا. عجبني بزاف بزاف. شريته ب80,000، بصح تاع الصح هايل تاع الصح. التفتيح مازال ما شفتش هذاك التفتيح اللي نقولك عليه واو هذا يستاهل درك روحي اشريه صح يبيض، بصح نقولك روحي اشريه parce que يرطب، هايل هايل. اللي بعده شريت هذه ال brume تاع شي، ريحتها ريحه الكراميل، عجبتني عجبتني صراحة. أنا نحب الروايح اللي فيهم ريحة الحلاوة، فيهم ريحة la vanille، فيهم ريحة الكراميل، جميع ريحة sucrée تلقيني أنا تم الأولى. هذه ريحتها جاية كراميل، عجبتني بزاف، شريتها ب70,000. شريت تاني هادو les gels douche تاع LVL، ريحتهم تقول بارفان، تقول راكي تغسلي بالبارفان. شريتهم الواحد ب55,000، في زوج تقاموني 110,000. فيهم بزاف الالوان وفيهم بزاف الروايح، روحي نتيا شمي وش عجبك اشري. شريت تاني هادو معطرات تاع الجو تاع l'orage، ريحتهم ريحة النظافة وريحة النقاء، ريحة تاع الصح تحسي روحك راكي نظفتي الدار، راهي chambre تك راهي عطرة ونظيفة، تهبل ريحتهم البنات هادوك تاع الصح تاع الصح، ننصحكم بيهم. شريتهم normalement 28,000، وصبري درك ن vérifier في الورقة هنايا، يديروا 24,000. هايلين هايلين. الثاني هذا l'orage تاني، oh my god oh my god، ريحته تهبل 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 تهبل. هذا ريحته حلوة معطرة، هذا ماذا بيا يديروه بارفان، ريحته تهبل تهبل، ما عنديش كيفاش نوصفه لك، بصح هايلة. هذا لازم عليك تشري، هذاك شريته ب30,000، بصح يا مدام هذاك ديريه في الصالة تاعك، ديريه في الصالة تاعك تعود تريح واحد الريحة ما نقدرش نوصفها لك، ويشد رشة وحدة وحدة تشد لك طول طول. هذا كون نديروه لي غير بارفان برك، غير بارفان ديروه، ريحته تهبل. هذا البنات هذا تاع الصح اشريه، هذا ننصحك بيه، surtout كان كعروسه وجديدة ل chambre تك هذا يجيك. هذا مكان، هذا هو فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم ونكون فدتكم ولو بحاجة قليله. اذا كاين اي حاجة حابين نديرها لكم فيديو كتبوها لي تحت في التعليقات، وما تنسايش ديري لي like اختاه وديري لي متابعه، راني نشوف فيك. هيا bye bye.